الطريق هذه، اللي عرف يقول لي في ال commentaire، راني نمشي فيها وغندير لكم فيها واحد ال trajet هذا، وغادي تقولوا لي اش من طريق. اللي عنده مع شي ذكريات يحط لي فيها ذكريات. المهم الطريقة هي غادي ان شاء الله. المهم راه معروفة واحد الطريق، غير بغينا نرجعوا واحد الذكريات. اللي عنده معاه شي واحد اللي عنده معاه ذكريات ولا شي حاجة يكتب لينا في commentaire اش من ذكريات، اش من طريق، اش من مشكل وقع ليه في الطريق هذه ان شاء الله. يا راه كاينه انا في السطاد دابا، يلاه خارج من السطاد. ان شاء الله تقولوا لي، كل واحد يقول لي الفكرة ديالو، الذكريات ديالو، المشكل ديالو اللي وقع فيها الطريق هذه ان شاء الله. اخطر طريق دايز منها، هذه هي اخطر طريق، هذه فيها الكاميوات، طوموبيلات، طاكسيات، اخطر طريق. يعني راه كان جاي من لين واحد عامر ومن اللور ما يخرجش. كانت بحال هذا، شي بحال هاد الطريقة هادي ما كاينش اللي غيرحمك اصاحبي. خصك تكون على بال، تكون على بال على هاد ال virage. دابا هذا virage صغيور ولكن راه مطور الا ما عرفتيش ليه. كاميو جاي en face ليك، كاميو جاي من اللور، اش غدير؟ عليك باش تخرج. هادي راه اخطر طريق هادي. ها ال partie ها والله العظيم الى اول مرة كنشوف بان هاد السكان هنايا كيسكنوا في هاد المرتفعات وهاد الجبال بحال هادو. والله العظيم هاد الناس اللي كيسكنوا هنا والله الا كيسكنوا في واحد الطبيعة علامة. الطبيعة واحد المرتفعات بحال ما هكايا والمياه الصفا هاتو الا طبيعة هنا ناضيه. كاع اللي عنده شي سكنه هنا والله الا عندي شي سكنه هنايا لا برا، والله الا بحال دابا هاد الشكل هذا، ولكن اتجاه الاخر كاين كلشي طريق مقاده، قاده الطريق، الارض كاملة مقاده شتيها. ولكن هنا الناس فين ساكنة، الناس فين عايشه. قلبت راسي لقيت راسي انا كنصور في راسي. والله العظيم من لقيت هذه القضية هذه اول مرة غادي نكتشفها، انا كنصور في راسي. هاد البلاصة كلها ويدان بحال هادو، ويدان ديال الشتا، وكيديروا هاد الديكورات بحال ما هكايا، وقابله بنادم يسرح فيها ويسرح فيها البهيم ديالو. شتا الفلاحة، ارض فلاحية، راه ارض فلاحية، لكن هاد الديكور ديال هاد الويدان ديال الشتا كيعطي واحد الديكور ناضي. هذا مول الموطور دار ليا التحية، وكنعطيو التحية من انا تفرجتي فينا نديرو لك التحيات. واحد المنظر غنوريكم واعر، واحد المنظر والله العظيم واخا تمشي لوريكا ما تلقاش. فكرتني في واحد الطريق كاينه في مراكش. دراغو السقا خيوط دول الضو. لا طريق دوز منها عشاقة تبقى غادي تبيضر وغادي. اللي عندهم مع الفلاحة شو السقا تبارك الله. السقا وشو انا هادي عقباد. والله الا عقبه غادي له، غادي طالع. الشجر. الساحة بلاكة مهرسة. لا طريق مزيانة ناضي حرشة، ولكن مزيانة ديال صحاب الماطر، هادي ما تزلق فيها ما والو. وعاد ال virage virage خطير، والله خطير هذا. انا غادي وسط الشوك، هذا راه شوك هادشي شتي. هذا على ما سمعت انا كيقولوا لي الطلح، الا كان بصح هذا سميتو الطلح قولوا لي. يعود شي واحد يقول لك تراك غاداوي خاوي ما كتوصلش لينا الاسماء صحاح. انا كنعرف الطلح، الريحة ديالو زوينة ولكن الدقة ديالو خطيرة. الشوكة راه كتوصل حتى 6 سنتيم حتى 7 سنتيم. واحد المرة لقيت فيها تقريبا شي 10 سنتيم. ها هما كبار شتي، هادوك راه كبار. انا مشيت من طريق الدار البيضاء ورجعت من طريق جديدة. يلا اللي يعرف ليا ال trajet كي داير يقول لي. ها البلاكه غنوريها لكم، هادي هي البلاكه. اللي يعرف ليا ال trajet منين دزت، انا مشيت قلت لك من طريق الدار البيضاء وجيت من طريق جديدة ديال ولاد سعيد. كاينه هاد الطريق، كاينه هاد البلاكه، كاينه هاد البلاكه. كاينه هاد البلاكه، كاينه هاد البلاكه، وكاينه هاد البلاكه، وكاينه هاد الرومبا. وانا شاد الطريق. يلا قولوا لي يلا. مدينة سطات ترحب بكم، هذه هي مدينة سطات ترحب بكم. دابا نقولوا وصلنا بخير وعلى خير. نتمناو trajet اخر طويل. ايوا غنخليكم هنا نهاية الفيديو.